ابوك بيا وضع شفته؟ تخاطب السجاد زينب سلام الله عليها، تقول له ابوك بيا وضع شفته، ويا خد عنده وسته. خد ما عنده، الحسين جثة بالحراس. ابوك بيا وضع شفته، ويا خد عنده وسته، يا عمه وراسه ويانا، دفنته بكبده عطشانة، ويا خد عنده وسته. ابوك بيا وضع شفته، ويا خد عنده وسته، ابوك بيا وضع شفته، ويا خد عنده وسته، يا غم وراسه ويانا، دفنته بجبده عطشانة، ويا خد عنده. ابوك بيا وضيع، ابوك بيا وضيع، ويا خد، ويا خد عنده. فدوى اروح لك. ايه ابوك بيا وضع، ويا خد عنده، يا عم وراسه ويانا، دفنته بجب، ويا خد عنده وسد، رجع من كربلاء السجاد، وعمته تلقته بون، ادور وين ما شفتك، رحت ويني وغبت عنك، يقول هدف ابويا. يقول هدف ابويا حسين، توني تفرغت من، تقل حسرتي كانت قبل دفنه اشوفن، قبل دفنه اشوف، لها الزوج اسمع الغبرة، عزيزي ومهجة الزهرة، لها الزوج اسمع الغبرة، عزيزي ومهجة الزهرة، أظنها مبدل ألوانه، دفنته بجبد عطش، ويا خد عنده، ويا خد عنده وسته، أبوك بيا وضع. فدوى أروح لهاي الأصوات، ويا خد عين. اي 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 الله يقضي حوالي شوية، اريد اجي اتمشى بيناتهم شوية. يا عم يا عم يا عم وراس سواي، اي دفن ويا خد عنده. ويا خد ويا خد عنده. شاعر الموفق أبو علي الناصري دفن محيرة عم وفكري عندك وعند أدري وعادة الميت يصير وعالترب خد. أدري وعادة الميت يصير وعالترب خد. أبوك من دفنت جسمه يا خد عنده وتوزده. يا زين العابدين يا خد وزده. أبوك من دفنت جسمه يا خد عنده وتوسده. هذا راس أبوك وياي وياه المنحر يريد، وياه المنحر. نظرت جروحه والدم يعينك الله يا عم. نظرت جروحه والدم يعينك الله يا عم. العزيز وحامي حمانه دفنته دفنته بجبد عط ويا خد ويا خد عين كيب يا وضيع. فدوى اروح لك حتى للكل اوصل بخدمتك. خد عين دوا أبوك بيا وضيع، أبوك بيا إيه ويا خد عنده. يا عمه يا عمه وراسه ويانا دفنته بجبد عطشانه ويا خد عنده. يا عمه وأردنش دنك ترى فقد القلب صاب. رشيتي على قبر الماي بل كتب رد تراب. طبق حر الترب عنده، طبق حر الترب وظما. يا عمه وشوغة مصاب، يا عمه وشوغة صواب. سوت كربلاء بحالي يا حسين، سوت كربلاء بحالي يا حسين، يا حسين، يا حسين. عليك. اقضي، عليها اقضي بحزين عمري وبحسرة ودمع يجري، عليها اقضي بحزين عمري وبحسرة ودمع يجري، أقضي عمري حزنان. دفنت أبوك بيا أبو الله يقطع وجهك ويا خدعين، الله يشافي مرضاك بحق السجاد. أبوك بيا وضيع ويا خدعين، يا عمه يا عمه وراسه ويا دفنت. ويا ونت زينب وسكتت، ونت زينب وسكتت، وحنت يمنا ابن اخوها الراس، حنت يمي ابن اخوها الراس، يقلها ادري شتريدين، تنشديني على ابو. يقلها ادري شتردين، تنشديني على ابو النوم، حفرت يمي النهار قبره. يا الله يا الله، حفرت يمي النهار قبره، يا عمه وادفنت عباس، هدم كل حيل من شفته، على دفنه ساعدتني الناس، على دفنه ساعدتني، أحس أن انشد عنك، وأحس أن وأحس يعتذر منك، همل دمعي على ذرعانه، دفنت بجبد عاط، وياخذ عنده وسته، وياخذ الطم الطم ابوك يا وضيع، اي وياخذ ابوك بيا وضيع، وياخذ عنده يا عمه وراسه ويانا، وراسه ويانا، دفن وياخذ وسد عنده وسته، اي وياخذ عين شاعر ابو علي الناصري، جبل موهم احسن، جبل موهم احسن، يا عم على القلب هم دفنت انصاره 70 واخواني وولد عمي. احس من حسرتي عليهم بشراييني نشف دمي. عشيرة من جيت وياي ولا واحد بقى يمي، ولا واحد لا ظل أبو لا عم حق ابكي عليهم دم. لا ظل أبو لا عم حق ابكي عليهم دم. رضيعي وجامرة أحزانه دفنت بجه. ياخذ عنده وسطته وياخذ عين ابوك بيا وضع شفته، ابوك بيا. الله يشافي مرضاكم وياخذ عين ابوك ابوك. اي الله يقضي حوائجكم بحق زينب. يا عم وراسه ويانا، يا عم وراسه دفنت بجبد عط ويا خد عنده ويا خد ويا يا عم للسبي وللهم وللونة نشد حزام حزام شماتة ومدمع وغربة وأحزاني ونسى وأيتام. نقضي محنة الكوفة وباكر نعتني للشام. يسار بعاصمة جدنا صدق طبعي الدهر أيام، صدق طبعي الدهر. أميرة كنتي عليهم أسيرة هسة فيهم، أميرة كنتي عليهم أسيرة هسة فيهم. وذبيح الاسم ريحان دفنت دفن وياخذ وياخذ عين وياخذ عين العلم ما اشوف يم. من نهر يوماي. العلم ما اشوف يم النهار يوماي، وقبل يوم اخوتي يا رويت يوماي. زين بتحكي العلم ما اشوف يم النهار يوماي، قبل يومي اخوتي يا ريت يوماي. عوف الماي يا عباس يا ماي، عوف الماي يا عباس يا ماي، وصلوا خيمتي وشلون بيا، وصلوا خيمتي وش يا قلب اصرخ، يا قلب اصرخ على احبابك مشت وين قيض، وبالحجاب احنا مشيت وين، شعجب ما قلت يا زينب مشت وين، شعجب ما قلت يا زينب مشت وين، راحت لا بقت بالغاضرية، راحت لا بقت بالغاضرية.